السلام عليكم بنات، مرحبا بكم في فيديو جديد على القناة. اليوم فيديو جديد اللي هو مركز الليمون الحامض، اللي من اهم التحضيرات اللي كندير وخصو يكونوا عندي ضروري في المجمد. توجدوا على اتساع محل الليمون الحامض رخيص، كيجي زوين زوين. لا هو لا مركز الفراولة، ان شاء الله غادي نوجدوا معكم لجميع العصائر، الجميع تنوعوا به العصائر ديالكم في الشهر المبارك الى طول الله العمر وفرجة ممتعة. بالنسبه لاول حاجه البنات غناخد الحامض اللي كنغسلو مزيان مزيان وكان مزيان، كنأكد عليها البنات، وكنشفو ضروري يكون منشف باش كيتجح معكم هاد العمليه. عندي هنا تقريبا 2 كيلو، وعندي واحد الاناء غادي ندير فيه الحكاكه متوسطه، ونحاول نحك هاد الحامض كله، نحكو في الحكاكه رقيقه، ونحاولوا ما نوصلوش للجلفه باش ما يعطيناش داك المروريه. المهم غادي نحك كلشي هاد الحامض. هذا المركز كيجي زوين وضروري، انا من اهم التحضيرات اللي كيف قلت لكم اللي كندير للشهر المبارك اللي حنا ان شاء الله مقبلين عليه. نوجدوا هكا مع حد الحامض، شويه الثمن ديالو ناقص، وكيدار في كونجيلاتور تيبقى لمده عام ما تيوقع ليه والو. ومركز الفراوله اللي حتى هو كيجي زوين، غادي نتقاسموا معكم هذا العام في فيديو ان شاء الله عما قريب. حتى هو كيجي زوين، كنديروا بزاف ديال العصائر بهذا المركز هذا. آه، اللي باي فاكهه بغيتو. المهم راه غادي انا دابا غنوجد معكم المركز ديال الحامض، وان شاء الله في الشهر المبارك ان شاء الله غادي نتقاسم معكم العصائر اللي غادي نوجد به. صافي غنبقى نحك على هذا الشكل حتى نكمل كل شيء. كنحك على هذا الشكل، نحك الحامض كله، خصو شويه د الخاطر، ومن بعد غادي نرجع لكم. صافي البنات، بالنسبه لهاد الحامض هذا عندي 2 كيلو، كل كيلو ديال الحامض كندير معاه نصف كيلو ديال السكر سنيده. هنا حكيت الحامض كله، هذيك هي القشره اللي عطاتنا، هذيك الكميه عطاتها ليا في 2 كيلو. حيت كل كيلو كنديرو فيه نص كيلو د السنيده، 500 غرام. انا غادي نقص، انا 2 كيلو ديال الحامض غادي ندير فيها تقريبا واحد 700 غرام. بغيتو ديروا كيلو ديال السنيده، نورمالمون خاصو يدار كيلو د السنيده اللي كيبغي الحلاوه. ولكن حيت مي كتصيبي هذا المركز، مي كتجي طحنيه مع كتزيدي ليه عاد الماء وكتزيدي ليه الفواكه، ما كديريش ديك الساعه، ما كتحتاجيش السكر. المهم انا تقريبا درت واحد 700 غرام ما كاملاش، في 2 كيلو. واللي كيبغي الحلاوه بزاف، حيت علاش هذا المركز ما عندوش علاقه اننا نقصوا السكر ولا ما نقصوش. حيت لا نقصنا السكر ما غاديش يصدق لينا، حيت هو كيتركز بداك السكر سنيده. زعما نحاولوا نقصوا من السكر اياه، ولكن ما غاديش ينجح معاكم وما يعطيكمش داك القوام اللي غتشوفوا في الاخير. المهم هنا انا درت تقريبا واحد 700 غرام باش ما نقللش. انا كون ما لقيت نقلل من السكر كنقلل، ولكن هنايا هذيك 700 غرام ما كاملاش. غادي خلطتها مع داك القشور او البشور ديال الليمون الحامض، وغنخليه يتشرب شويه، وغنعصر هذا الليمون الحامض كله في العصاره الكهربائيه ولا اليدويه، وغادي نرجع معاكم. كيف قلت لكم البنات، المقادير غنخليها لكم في صندوق الوصف مضبوطه. كل كيلو ديال الحامض كنديروا معاه نص كيلو السنيده اللي كيبغي الحلاوه بزاف وباش يجيكم مركز اكثر، ولكن انا نقصت تقريبا واحد 300 غرام. المهم نتوما على حساب سميتو. هنا من بعد البنات ما غنحيد واحد العظيمات هربوا ليا ما عرفتوش مين دازوا ليا في الطحانه. المهم تحاولوا ما ديروش العظام. وغادي داك الخليط كله ديال الحامض غادي نخويه على داك المبشور ديال الحامض، اللي لو زيست ديال الحامض والسكر سنيده. وغادي نديرو فكا واحد البول اللي يكون هكا غارق، وغادي نبدا نحرك. هاد العمليه ضروري منها البنات. غادي تخشيوه في الثلاجه، غديروه في الثلاجه. انا كنديرو 48 ساعه.
فوق ما يعني كنت كندور ولا حليت شي حاجه زعما ماشي تمشيو له ضروري، خديتو شي حاجه من الثلاجه ديروا معلقه في وسطو، مره مره تحركوه باش داك السكر كيذوب معاكم وكيتركز داك الحامض. هاد الخطوه مهمه، الا حطيتوه هكا ودرتوه حطيتوه على جانب ومن بعد طحنتوه وخويتوه في القراعي ما غاديش ينجح معاكم. هاد الطريقه مهمه. غنغطيه انا على هاد الشكل وغنخشيه في الثلاجه، مره مره نحل الثلاجه نجبد شي حاجه منها غادي نبدا نحرك. المهم 48 ساعه. ها نتوما كيما كتشوفوا البنات 48 ساعه خليته راه كيتركز وحتى داك السكر كيدوب ما كيبقاش داك السكر، يعني راه كتحسوا حتى باللون ديالو تبدل يعني تيتركز. ها نتوما كيما كتشوفوا السكر ما كيبقاش لاصق لتحت. غناخذ واحد يعني الصفايه كعوينه ترقق وغادي نحاول نصفي هاد الخليط كله وداك لو زيست ديالو او القشور ديالو. ما كنلوحهمش، انا ديما كنحتفظ بهم، كنديرهم في لي كيك في لي طارت في لي ميني طارتولات. مهم كنسم بهم كنديرهم في بواطه محكمه مزيان ونديرهم في الثلاجه، غير في الثلاجه. ومين نبغي ندير شي كيك ولا شي حاجه راه كنهز معلقه ونستعملهم، كيجيو صراحه بهم بنان وما نلوحوهمش نعاودوا ليهم الاستعمال. المهم نحاول نقطر هاد الخليط مزيان مزيان، وهذاك هو القوام اللي عطانا. يعني من بعد ما صفيناه غنديرو فواحد البلاستيكه اللي تكون هكا يعني محكمه حتى هي تكون يعني ما تتنفش، يعني تكون كتسد مزيان. وكنديرو في كونجيلاتور، تقريبا واحد 48 ساعه واحده اخرى ولا. المهم انا غير باش نصور ونوريكم، نتوما راه كتخليوه حتى كتبغيو تستعملوه عاد تجبدوه. انا نوريكم غنديرو فواحد البواطه واحد البلاستيكه. هذا هو القوام ديالو، ولكن راه كنديرو في بلاستيكه وندخلو الكونجيلاتور. كندخلو الكونجيلاتور 48 ساعه وغنجبدو تشوفوا كيفاش كيوليو. هادو لو زيست غنخليهم في الثلاجه لتحت صافي. ملي كتبغيو تستعملوها البنات، ملي كتبغيو تستعملوه كديروا 3 د المعالق منه، يعني هو كيولي بحال شي جيل، كيولي بحال الجيل. يعني لما شفتوه باقي جاري معكم عرفوا ما نجحش معكم، يعني خصو القوام ديالو يكون بحال هذا الشكل. انا نوريكم من بعد البنات ما خرجتو 48 ساعه من الكونجيلاتور. هادو لي زيست ديالنا تا هما تيشدوا راسهم تيجيو معلكين، كنقدموا كنزين يعني كنسم بهم بزاف ديال الحوايج. وهذا من بعد ما 48 ساعه شوفوا البنات كيفاش تيولي هكا خاتر وبحال جايل معلك. كناخذ 3 د المعالق منه البنات، 3 د المعالق بالضبط كبار، كنديرهم في طرو ديال الماء. 3 د المعالق تيعطيونا كاس الا ربع في طرود الماء، وتزيدوا الفاكهه اللي بغيتو. نتمنى هذا الفيديو يعجبكم البنات، ومع السلامه.